f de x égale قلنا شحال 1 moins x moins 2 ln x صافي عفاكم الدومين ديال الديفينيسيون عندنا واش 0 بلس لانفيني تابي شوف زرقوا لي يجي بحال هكا ماشي مشكل دابا يوليو حمرين عاوتاني مع الوقت راه ستريس قال اللون ما بقاش يلا شوف لا كيسيون الاولى شوف درتي التحاليل يا استاذ ساليتش التحاليل تاع الدواء ديالي هو ما باقيش نقريكم صافي هذا هو الدواء ما باقيش نقرا ترجع الصح يلا قال لك لا كيسيون الاولانيه لا ليميت كون x tend vers 0 plus f de x لا حاولي تجي امبوسيبل واخا بلاتي دابا نكملوها شي بعد 0 بلس 1 moins x moins 2 ln x صافي تنعوض 1 moins 0 moins 2 fois moins l'infini moins 2 fois moins l'infini هي شحال ابلا moins 2 fois moins l'infini moins 2 fois moins l'infini هي plus l'infini ها لا ليميت الاولى كار ليم quand x tend vers 0 plus ln de x égale moins l'infini هذه لا ليميت الاولانيه صافي الليميت الثانيه لا ليميت الثانيه ليم x tend x tend vers plus l'infini 1 moins x moins 2 ln x moins l'infini لازم ما نكتبهاش f de x هي الاولى égal ليم ديال quand x tend vers plus l'infini 1 moins x moins 2 ln x الا جيت عوضت اش غتعطينا moins plus l'infini x la auto plus l'infini est moins plus l'infini est moins l'infini donc هذا moins l'infini moins 2 fois plus l'infini est moins l'infini moins l'infini moins l'infini ماشي الضرب moins l'infini هي moins l'infini car lim quand x tend vers plus l'infini كتساوي plus ln l'infini x égale plus l'infini هذه لا كيسيون الاولانيه ما طلبوش لنا لي انتربريتاسيون لا كيسيون 2 قال لك دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف الا بغينا نديرو طابلو دو فارياسيون دو اف اش خصنا اول حاجه خصنا الطابلو دو سين ديال اف بريم لا طلبوا ولا خصنا الطابلو ديال اف بريم بعدا نحسبوا اف بريم مازال ما طلبوهاش منه لا طلبوها لا ليكزercice 2 هذاك شوف لا كيسيون دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف الا بغينا الطابلو دو فارياسيون دو اف كالكولي اف حنا هنا راه هنا الا بغينا الطابلو دو فارياسيون شي خصنا اف بريم وندير لها الطابلو دو سين ما يمكنش ندير طابلو دو فارياسيون بلا طابلو السين اي راه خصها تحسب بطبيعه الحال هادشي اللي بغيت نحماك f prime de x égale 1 moins x moins 2 ln x تندير لها بريم اشنو بريم ديال 1 0 0 moins x moins 1 كلشي معايا moins x هي moins 1 وهذه هي moins 2 sur sur x x هنايا شو هاد القضيه الا كان عندهم نفس الاشاره في ln وكان 0 بلس لانفيني صغر من الزيرو لا مقامات لا والو فوالا بلا ما نحلوا معادله علاش صغر من الزيرو اولا الا فيهم بلس بوزيتيف انا مومون يعني نيجاتيف فهمت تنوحد المقامات الا عندي واحد فيه موان واحد فيه بلس اختلف لهم اشاره صافي دونك اش اون ديكروسونت ياك لا décroissante on a x appartient à 0 plus l'infini donc h x donc h donc x ولا نديرو moins 2 sur x moins 2 sur x صغر من الزيرو دونك X moins positif. 2 sur x Voilà. صغر من زيرو moins 1 moins 2 sur x صغر من الزيرو شنو هي هادي هي لا، اف بريم دو خصنا اكس نديرو صغر من هنايا. X هي زيرو معروفه اف بريم دو اكس هادي f prime de x alors f prime de x صغر من الزيرو صافي واضح ونجيو ندير طابلو دو فارياسيون دونك اف كي دايره هنايا الا كان اف نيجاتيف يعني ديكروسونت اف بريم صغر من الزيرو دونك اف الي ديكروسونت اكس 0 بلس لانفيني جوج ديال كاع الحالات اللي درنا اصلا محرومين من الزيرو كلهم لا علاش حيت 0 بلس لانفيني زيرو بلس اوفر انفيني اوفر الدومين ديال الديفينيسيون ديال الان لا قلت لك زعما ما درتيش شي حاله ما فيهاش لا ما يمكنش كاين واحد الحاله ولكن ما عرفتوهاش ماشي معنا ياك لا ماشي ديالكم ديال باك بس اف هي ديكروسونت اش ندير هنا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني شحال عطاتنا هاهي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني اف دو اكس طون فيغ موان لانفيني زيرو بلا غادي مزيان و 0 بلس بلا شي بحال عيانه داك شو صاير انا دراسه في الدار نعس في الفوق خصني ندوخ هذيك الناس تاع النار يلا لا كيسيون 3 la question 3 je قال لك calculer f de 1 en déduire que quel que soit x appartient à 0 1 f de x كبر من 0 et quel que soit x appartient à 1 plus 1 f de x صغر من 0 هنايا بحال قلت étudier le signe غير هما عطاوك لي ريزولطا خصكم تبينوا كيفاش f de 1 هي اش هي
درتنا 1 زيرو. moins 1 بغينا نقولوا ان moins هي 2 ln de 1 تكتبوها هكا هي عطينا هي 0 فهمتيني. فهمتك وغنجي ندير هنايا 1 ونهبطوا زيرو. صافي واخا نسول اخر كيفاش غنجيو تنبينوا ان كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 1 اف دو اكس كبر من 0 هنا باش عاونونا فرقوا لنا لي زانترفال غنجي ل 0 1 وندير هكا بلا تنفرق تندير بحال هكا sur 0 1 0 est la valeur مينيمال. minimale sur هاد لا ريداكسيون راه احسن sur 0 1 وانا l'intervalle 0 عجبتني 1 الأخرى. الا هي ولفتها مزيان غير هذيك لقيت شحال واحد ما تيتبعش اكزاكت وأنا هادي عجبتني. انا صافي مزيان تبعش اكزاكت دونك دير هكا sur 0 1 0 مالو est la valeur minimale de f donc حيت ما فيها لا كيلكو سوا لا والو دونك f de x كبر من لا فالور مينيمال و ايكال صافي ما نقدرش ندير هادي حيت لا صافي لا صافي لا ولفتي هذيك هي الطوب ولكن هذه صحيحه حتى هي بس بغينا الطرح الاخرى ولا شفويه الاخرى Quel que كيكون soit- on a 0 et la valeur minimale de f sur 0,1 donc quel que soit x appartient à 0,1 f de x supérieur ou égal à 0 هذه ما فيهاش قوت كيل كو سوا قوت لي انترفال تنحط الانترفال تنخدم هادشي سامبل انا تنفضل لكم هذه صافي اللي تيجي الاخرى شدها يبقى بها هذيك الاخرى هي الطوب هذيك في هذاك الشيء بيان بريسي ولكن هذه صحيحه صافي عاوتاني sur الانترفال 1 plus l'infini 0 est la valeur maximale كاينه الفوق 0 voilà est la valeur maximale شوفي هنا de f donc f de x كي دايره واش صغر من لا فالور ماكسيمال ولا كبر منها واش تكون f صغر من الماكسيموم ولا صغر صغر وحنا درنا لو سين حنا جاوبنا صافي ولا بغيت ندير شي واحد اللعيبه زوينه وكنت ظريف وتلميذ راتب ناعم مجتهد تندير بحال هكا اكس وتندير اف دو اكس زيرو ماشي ضروري هذا فاكولتاتيف وندير هكا خطا الا درتي خطا مشكله ما نديروش انا ما كاع. تديروش في الانترفال 0 1 اف دو اكس بلس موان صافي هذا ليكزارسيس نبدا نخدم. الواحد تنتي دي اف اشنو هو الدومين ديال الديفينيسيون قلنا اكس ابارتيان ا ار هي تشوفي هادشي tel que x différent de 0 et x supérieur strictement à 0 directement واش 0 0 plus plus l'infini l'infini. directement هادشي ديجا خادمين قال لك لي ليميت لا ليميت الاولانيه ليميت ما غاديش ندير لي زانتربريتاسيون موان الفعل بتساوي. تحطوا نص النقطه اللي دابا ما تيديروش شحال هادي ما دابا ليميت كل ليميت كل متى نص النقطه صافي هما زوينين شتي ليميت لا الدي اف لك سال دير تحطوه بحال هذا بحال هذا زوين عرفتي هذوك المعقدين اللي خدمنا بس كنت شي حاجه معقدين لا خدمنا شي حاجه ولكن شوفوا راه وليتو مزيان مع لي فونكسيون هادي عفاكم اكس طونفير نومبر اكس كبر من داك لو نومبر زيرو نومبر بلس. ديريكتومون اللي هو ال ان اكس على اكس موان الفيني بيساوي علاش حيت لانه موان الفيني على زيرو. شكون تيبان لي هادشي ال ان ديال 0 بلس هي موان لانفيني على 0 بلس لانفيني على 0 هو لانفيني موان على بلس هي موان لانفيني كار لي زانتربريتاسيون زيرو راه موان. لا ما يمكنش ما كايناش لا حيت كاينه الان. الين يلا شوف عفاكم واحد القضيه اخرى ما كاينش انتربريتاسيون ما درتهاش صافي عاوتاني ليميت اكس طونفير بلو علاش هادو باينين صافي هادي تا هادي باينه اللي باش دير دابا آه. زيرو من الاول. ديريكت اف دو اكس ايكال علاش ال ان دو اكس هادي راه عندنا قاعده هادي بلا ما ندير جوستيفيكاسيون حيت هي راه اصلا جوستيفيكاسيون بوحدها صافي باينه شي حتى هنا لا كيسيون 3 شوف معنا السي او سعيد قال لي كالكولي اف بريم دو اكس puis dresser le tableau de variation de f شوف هنا اطلبوا لا ماشي بلس انفيني بلس انفيني ال ان دو اكس على اكس اكس طونفير انفيني هي 0 ديريكت قاعده اطلبوا بعدا لانتربريتاسيون. لا قلت لك ما نديرهمش لي زانتربريتاسيون ما نديرهمش شوف عفاكم بريم اشنا هو هذا ديال الانتربريتاسيون لا صافي حفظناه ما كثار علاش درتي لي وازكاي صافي اشنا هنا دابا عندنا كسر الفوقاش فيه اكس والتحت فيه اكس اش خصنا نديرو ما نستحملش. اش نديرو هنا الين ديال اكس شنو اكس نحدو زائد اكس او كاري بعدا لا اكس او كاري لتحت قول بس هو الاول موان فوالا اكس ال ان اكس حبستينا ستار لا حيت قلتي بلس ماشي بلس تندير ال ان بريم بلس ماشي هو موان
المهم هذيك كتبنا نحطها هي هذيك صافي ما عندناش مشكل. انا ما مزيانش تمام مزيان. ويلي ماشي حتى الاول بيقولها شحال ما تيقولها ليا عادي جدا. ربينا المناعه الله ربيتها نيمتها عايش. صافي باش تكون مشهور خصك ضروري تاخذ ديك المناعه. ما بينا كاع نكونوا مشهورين الله يا خويا. حنا بيناكم غير تقراو مزيان وتنجحوا هذاك هو الفضل. لا ماشي على زعما تكون مشهور في زعما اي واحد مشهور قبل ما يكون مشهور خصو يربي ديك المناعه الانتقاد. راه باش تعيش خصك تكون ديك المناعه. ولكن الانسان عادي ما تنتقدش بزاف. بلا تاكل حتى لا لا حاجه. كاينين بغينا الطابلو د فارياسيون دونك خصنا الطابلو د سين ديال اف بريم. انت دابا شوفي باش تكونفيرمي هذاك الشيء. بغينا الطابلو د سين ديال اف بريم. شوفوا ردوا البال اش خصنا الا بغينا الطابلو د سين عرفنا اكس او كاري بوزيتيف المعادله اون بعدا اول حاجه لا، كالكو لا سوا تقول اكس أنا ابارتيان تكون 0 بلس لانفيني اكس او كاري ابلا كبر من زيرو. الوغ لو سين دو اف بريم est Et celui celui de de 1 moins ln x. Voilà. alors le signe de f de prime de x est celui de 1 moins ln de x. إلا بغينا لو سين ديال هادي ساهل تنديرو تنحلو المعادلة égale à 0 équivalent moins ln x égale à moins 1 équivalent ln x égale à 1 ما بقاش عندكم هنا موان ما خصوش يبقى هنا صافي واضح. داكشي تندير. ما خاصش يبقى الموان دونك x égale e puissance 1 اللي هي e ونجي ندير الطابلو د سين ديال 1 moins ln de x صافي. x 0 plus l'infini ياك ouvert هذا هنا واش خصني ندير f prime de x اف هنا e وهنا f غادي ال سانولي هنا واش نديرو لو سين ديال ln هو Moins اللي plus. موان بلس كرواسونت ديكروسون. ديكرواسونت وتندير هنا f de e نحطو الليميت ديال اكس. فوالا ليميت كون x tend vers 0 plus شحال عطاتنا موان لانفيني l'infini. الاخرى شحال عطاتنا l'infini. 0 فوالا ليميت كون x tend vers plus زيرو. تمشي تمشيو تقلبوا داكشي اللي حسبتو ما تجوش تحطوا من دماغكم f de e شوفوا معايا f de زعما ما e عطاوناش نحسبهم بلا ما نديروهم. لا هو غالبا تيقول لك حسبوها قلت لك استاذ الا كتبوا لك سون مونسيوني لي ليميت تيقولوا لك بعض المرات اشنا اف دو او هي ال ان دو او على او علاش اف دو اكس هي ال ان دو اكس على اكس ولكن شحال هو ال ان اف دو دو او او خصنا نحطوها ما نحطوش شحال تساوي. لا نحطوش حتى السؤال دابا انا كتبت لكم تما باش تعقلوا عليها ال ان دو او هي شحال واحد على او دونك انا اش غندير 1 sur او صافي باين. دابا ندوز لا كيسيون 4 déterminer l'intersection de CF et l'axe des abscisses. اش هي l'intersection ديال CF مع l'axe des abscisses اش خصنا نديرو نديرو استاذ اف لي اكس موا ايغريك. اف اكس موان ايغريك الله يمسخك سير شتي الطابلو نتاع شي حاجه طابلو نتاع الله يمسخك حتى هو سير انت نجاوب بس بدون. الله يمسخك انت بلا ما تقول حتى حاجه بلا انا نسيت. واخا نشوفوا الاخرين بعدا بغينا l'intersection de CF مع l'axe ما كي اكس تتراجعوش تيكال زيرو. تنحلوا المعادله اف دو اكس ايكال 0 باش نصيح حتى انت في ما سولتينيش. صعب كان زعما نسيت زعما. نسيتي صافي قلت لك زعما l'intersection de CF et l'axe des abscisses تنحلوا المعادله f de x égale 0 سمعتوا ما تتراجعوش تنصيفطوا لكم هاد لي زونغيسترمون وما تتراجعوش الله يخليك من جمال. f de x égale 0 لا ما قولها لهم شوفوا f de x égale 0 égale équivalent لا مبارك f de x égale 0 équivalent ln de x sur x égale 0 هنا مزيان اش خصنا نديرو خصنا نحيدو هاد 0 ln de x égale 0. هاد x نضربو في 0 هي شحال هي 0 équivalent ln de x égale 0 fois x ياك دينا 0 الجهه الاخرى 0 fois x هي شحال زيرو. 0 fois x هي شحال ما تعرفوا ثلاثة. هي 3 صحيح x égale e puissance 0 اللي هي 1 alors CF coupe Coupe l'axe des abscisses dans un point d'abscisse 1. voilà l'axe des abscisses en 1 حتى هي راه صحيحه نقلوا عليهم الهضره صافي باين هادشي عافاكم هاد الكيسيون راه تحطوا وساهلين فيهم غير معادله خصني نعرف اش المعادله بغي نحل
l'intersection ديال سي اف مع لاكس دي زابسيس نحلوا هذا اف دو اكس ايكال ما 0. تقولش انا تورضوني كاع بحال لا لا الانترسيكسيون ديال لي زوردوني هو اف دو 0 سهل هادي. باش نبداوش حنا درتها لكم في القسم. درت في القسم يمكن ماشي يجراش ماشي يديروهاش قليل ولكن يقدروا يديروها تحسب اف دو 0 tout simplement. يلا شوف عافاكم هنا. Donnez l'équation de t la droite tangente à CF au point d'abscisse 1. اشنا هي هادي بقى استاذ حيت وليتي تحط بزاف حيت ال دو 1 ايكال داكشي علاش قلت لك او أنا ملي كتكون حيت عطينا حتى هي 1. يلا شوفوا هنايا y ايكال شوفوا عافاكم قلنا اف بريم دو 1 و اكس موان 1 فاكتور بلس هاكا انا تندير 1 x moins 1 f prime de 1 فين بنحسبها f prime de x اشنا f prime de x هي 1 moins ln de x sur x au carré donc هي 1 moins ln de 1 sur 1 au carré هي 1 اي حنا نديرو هاد دقه 1 moins ln de 1 sur 1 au carré اللي هي ايوا هي 1 حيت نورمال خصنا نديرو ليكسبرسيون ديالها و f de 1 هي اش هي ln 1 sur 1 حيت f de x هي ln de x على x ياك شحال تسوى دونك هي 0 على 1 اللي هي 0 0 ونجي نعاود عاوتاني تي عقلوا اش تندير تنعاود تي شوف هنا ممدوح تنعوض هذاك واحد y شوف هنايا هذا هو 1 فاكتور x moins 1 بلس 0 دونك هي y هي x moins 1 وحنا جاوبنا على هادي كونستروي وحده ابار اكس سميتها سميه اخرى ما عرفت دي ولا ما عرفت كولون ما قلتش على هادشي راسك بحال هكا دلتا ولا دي كل مره شي يسميوه يقدروا يسميو ديك تي يقدروا يسميو اي تنقولوا تي زعما هو طونجونت تي فهمنا دابا ليكزارسيس 2 حتى هو اش مستا كونستروير لا كورب لا كونستروير ما عندكمش ما عندناش حاجه شي ديال بس زفت هما اللي عندهم دابا شوف عافاكم هنا قالك ديتيرميني دي دو اف لا انتبه هادشي مهم دي اف اكس ابارتيان ا ار المقام يخالف صفر ها هو اي داكشي اللي في وسط الين كبر من زيرو صافي هذا هو الانترفال 0 بلس لانفيني داكشي استعملت لا المهم يلا سير قالك بي كالكولي لي ليميت x tend vers 0 plus f de x هي شحال هي ايغال لا ليميت quand x tend vers 0 plus شوف هنا ديال 1 plus ln x sur x تنعوض 1 plus moins l'infini هي moins l'infini sur 0 plus هي moins l'infini car limite quand x tend vers 0 plus ln x tend vers moins l'infini صافي لا ليميت الاخرى x tend vers فين عبله égale limite quand x tend vers plus l'infini 1 plus ln x sur x اشنو المشكل عندي هنا 1 plus l'infini هي شحال plus l'infini sur plus l'infini forme indéterminée وما عنديش شي قاعده ديالها بحال هكا اقصى ما ندير هو نفرق الكسر 1 sur x plus ln de x sur x égale limite quand x tend vers plus l'infini 1 sur x plus ln x sur x وتنعوض ابلا 1 sur l'infini 0 هذا x tend vers l'infini هي 0 donc هي 0 car limite quand x tend vers plus l'infini ln x sur x égale à 0 صافي بقى لنا لا كيسيون 2 ما بغيناش ندير ليتود ديال لي برونش انفيني غنفوت هاد لا كيسيون 3 قال لك montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini f' de x égale moins ln de x sur x au carré f de x égale 1 plus ln de x هنا فين درتو لنا الخرافات لا بريم هي هادي بريم هضر معاك لا انا سوبرومي موان لين اكس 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 او كاري نسيت تندير اكس او كاري المقام او كاري كاينه ديك سميتها مونطري قولي بلاتي نتصنتوا بلاتي شوفي معايا الى عندنا كسر شوف الشريف الى عندنا كسر اكس كاين في المقام و اكس كاين في البسط تنديروا المقام او كاري موان المقام في البسط لي بارونتيز مهمين وتنعاودهم دو فوا المشكله هادشي خدمنا فيه بزاف
وديك اكس استاذ. واش من اكس؟ ها هي درنا اكس في هذا وتندير بريم لذاك اللي كان في البسط عاد بريم لهذاك كان في الوسخ في زمرة المقام صافي. بطلتنا هي اكس او كاري الاخر. يعني اسيدي حنا بنشوف الفيديو. هانيه اكس او كاري اشنو هي لا ديريفي ديال هادي؟ اسيدي هي اكس فوا اكس 0 بلس 1 sur x اللي هي 1 sur x المهم moins 1 فاكتور 1 بلس ln de x x sur x بيمشي هذا مع هذا بيبقى لنا 1 ناقص ان دو اكس على اكس. فوالا ويعطينا هو 1 موان نشر هذا moins 1 فوا 1 هي moins 1 moins 1 فوا ln de x هي moins ln de x sur x au carré بيمشي هذا مع هذا شي لاش لي بارونتيز مهمين sur x au carré. كان نزربوا اليوم من العيله بينا. لا الا بغيت تزرب تقدر تزرب من هنا لهنا الا ما درتيش هذا وهذا ما درتي والو هذا تقدر تهرف عليه ما عندناش مشكل. قلت لي سير هنا من الاول للاخر. لا كيما درتي انت يمكن ولو تو بيرفع عليك فرونت وبحث لك زيرو ديريكت. فهمنا بين ندوزو ل 5 قالك دريسي لو طابلو دو فارياسيون في الاخر غادي لكم واحد ريزومي كيفاش تنتعاملوا مع كل سيتوياسيون. لي طابلو دو سين طابلو دو فارياسيون اش مسين تندير بوزيسيون ريلاتيف اش مسين تندير كونكافيتي اش مسين تندير صافي مزيان. 5 اش قال لك دريسي لو طابلو دو فارياسيون اون 4 4 هي طابلو دو فارياسيون. شوف اف بريم دو اكس ايغال شوف هنا موان ال ان دو اكس سور اكس او كار. شوف هنا الا بغينا لو سين ديال اف بريم دو اكس عندنا كسر on a quel que soit x appartient à 0 plus l'infini x au carré malo كبر من 0. alors le signe de f prime de x de f prime de x et celui de moins ln de x et celui de moins ln de x. هنايا ما عرفتش علاش كلشي غلط فيه. انت غلطتي فيها السي سيد ايكال 0 ايوا دونك غلطتي انت ما غلطتيش انت ما غلطتيش شكون ما غلطوش. لا غلطت انت انا ما غلطت ln دو اكس حيت ما حاولتيش اصلا هو مو ln دو اكس ايكال 0 ان دو اكس كتساوي x égale e puissance 0 هي 1 وتندير الطابلو دو سين ديال اف بريم الا بغينا الطابلو دو فارياسيون. ها هو ما تبكيش هاي ما تبكيش هي لو سد 0 الله يسمح لي امين الله يسمح لنا كامل والله العظيم ما كرهناش. زيرو وهنا بندير لو سين اللي مضروب في ln دو اكس موان بلوس هنا اف تندير كرواسون ديكرواسون تنشوف لي ليميت. لا ليميت بلوس لانفين شحال عطاتنا 0 لا ليميت وانا فين وهنا تندير اف دو 1 هنا غادي نحسب اف دو 1 واش هي الطبلوكات حماقت راه تقريكم نتوما الحماق. هادشي خدام وهي ما خدامش المشكل هذه هي تسجل هذا هو المشكل. خصك تخرج منه. خفت لا نخرج هادشي مي طونجيستراش صافي ما طونجيستراش اصلا لا طونجيسترا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما راه وصلت بيت هكايا ما مش مشكل. واخا لابليكاسيون جات معقول الله أكبر. تستعملها السلب بزاف كاع تستعملها بزاف تستعملها بزاف فين بقينا شوف معايا اف دو 1 ايكال عفاكم شوفوا هنا فين بقينا شوفوا هنا الله يرزقك اف دو 1 ايكال 1 بلس ln دو 1 سور 1 اللي هي 1 صافي باين وغنحط هنا 1 حسبنا اف دو 1 بقات لنا او حنا درنا الطابلو دو فارياسيون هنا واش بك واحد التصويره déterminer le point d'intersection قال لك de CF et l'axe des abscisses. f de x égale à 0 équivalent 1 plus ln de x sur x égale à 0 équivalent x fois 0 donc 1 plus ln de x في حق المراحل اللي قلت لك انا هنا في هاد ليطاب هادي ln x égale moins 1 équivalent x égale à e puissance moins 1 حين المعادله f de x égale à 0 donc لقينا l'intersection ديال CF مع l'axe des abscisses. Donc, CF coupe l'axe des abscisses en E-1. هاني معك. دابا بقينا قال لك calculer f seconde de x. عفاكم هادشي اللي جيت دابا عليكم.
normalement واخا نتوما كلشي يجي لكم في اللحظه f seconde de x égale f prime de x prime اللي هي moins ln x sur x au carré prime نعم شنو هاد شنو هي؟ لا هما ممتاز. ديال صفر X. اللي تعور شو مشكل لا نتعور منين انت moins x au carré fois moins ln x عاوتاني x au carré قاع الكاس moins ln x هذا شو هو ها فين شوف هنا داكشي كي تنديرو لها كنشوف لك مزيان شوف شويه شوف هنا تندير بريم داكشي اللي كان في البسط وهنا تندير بريم داكشي اللي كان في المقام اشنو هي لا ديريفي ديال moins ln de x هي x au carré fois moins 1 sur x moins 2x fois moins ln de x الامباتور صافي sur x puissance 4 باينه شي حتى هنا ايغال اش هو اللي جديد فهمتكم x au carré هي moins x علاش حيت بيمشي x مع x تبقى moins 1 fois x اللي هي moins x moins 2 x fois moins ln de x هي plus 2 ln de x 2x ln de x لا صح على x puissance 4 ياك بقى تتفلاو بقاو مزيان مزيان كبلوني انا والله العظيم نقولها لهم شي غادي نعملوا لها باكس بغيت عطينا موان اكس سور اكس بلس في لونجسترومون نديرها سور اكس ياك وبغا يمشي هاد اكس مع هاد اكس وهاد اكس مع هاد اكس كأنها برودوي بعد عطينا هي اش وبغا يمشي هاد اكس موان 1 بعد عطينا هي موان 1 بلس ال 2 بلس ال 2 اكس ln x كل شيء لا x puissance 3 دونك هادي f seconde de x هاد لا كيسيون راه طويله قال لك et déterminer le point d'intersection de CF هذا هو كي ديال البيسي زوينه لا زوين لا دابا شوفوا شو غادي حتى تنطلعوا النيفو باش الوطني ديالكم يجيكم ساهل انا جاتني هي واخا ردوا البال et déterminer le point d'inflexion كاين point d'intersection وكاين point d'inflexion le point d'inflexion الا بغيتو تندير الطابلو دو سين ديال اف سكوند فاهمين كيفاش غندير الطابلو دو سين ديال اف سكوند x appartient à 0 plus l'infini donc h x puissance 3 تبرم الزيرو alors le signe de f seconde de f seconde de x est celui de moins 1 موان 1 بلس 2 ال اكس 2 moins 1 plus 2 ln de x وتنجي تندير الطابلو دو سين ديال هادي دونك نحل المعادله تعطينا اكس تيغال او بويسونس 1 هي سور 2 شوفوا هي 2 ln de x égale 1 حيت moins 1 مشات للجهه الاخرى équivalent ln x égale 1 demi équivalent x égale e puissance 1 sur 2 ونجي ندير طابلو دو سين ديال f seconde ها هو طابلو دو سين ديال f seconde ديريكتومون شوفوا فيكم حيت دابا حنا ما تيهمناش في الحقيقه كونكاف كونفكس تيهمنا بوين دانفليكسيون غندير x 0 بلس لانفيني شوف هنا تمارين بحال هادو كاين الموجودين عطاوني دايرهم لا مازال دقه عافاك الله حيت هادشي باقي نخدمو مع الاكسبونونسيال شوفوا هنايا اشنو هو لو ستيل اللي بندير هنا بلس ولا موان بلس ولا موان بلس هو اللي مضروب في 2 مضروب في ال ان دو اكس بلس موان هنا موان ضحك وغضبان هنايا غندير اف سكوند وبندير هنا السي اف هنا كيبغي يكون طالع عليه الدم وهنا داير بحال هكا وتنفرق هنا اي بغاو لو بوين دانفليكسيون ها هو لو بوين دانفليكسيون هو اللي تيكون هنا فهم كاينين ثلاثه هذا هو الثالث هذا هو الثالث غنديرو او بويسونس 1 سور دو اف ديال اف ديال او بويسونس 1 سور دو فوالا اي ها هو شوفوا ردوا البال تندير او هذا هو الفا اللي سولتوني عليه قبيله شفتو هي او بويسونس 1 سور 2 بلس اف ديال او بويسونس 1 سور 2 وتمشي نحسب لا ماشي غنحسبو ما قلتش اف بلس انا ما قالش بلس شوف هنا شوف او ديال 1 بويسونس 1 سور 2 ايغال 1 بلس ln e puissance 1 sur 2 elle a e puissance 1 sur 2 غنخرجو 1 سور 2 فوالا بعد عطينا هي اش هي 1 بلس 1 sur 2 ln e اشنو هو ln e قلنا هو واحد يعني 1 بلس 1 سور 2 هي بعد عطينا هي 3 سور 2 1 plus 1 sur 2 e puissance 1 sur 2 تنحسبها دي في الكالكولاتريس هي 3 sur 2 على او بويسونس 1 سور 2 صافي اللي هي 3 3 sur سور 2 2 او بويسونس 1 سور 2 e puissance 1 demi دونك هذه هي f ديال هذا خليل f ديال عندك خلي مورا الدراري لا معاهم
صافي باين دونك بوين دانفليكسيون هو هذا قلنا الا بغينا بوين دانفليكسيون اش نديرو غابيل تنحسبوا اف سكوند تنديرو الطابلو د السين ديال لا كونكافيتي ولا لا كونفكسيتي فهمنا بس دابا عجز تنكتبوها هذا هو البوين دانفليكسيون هذا هو هذا ايه باش حيت خصنا لابسيس ولوردوني لابس لابسيس هو هذا لوردوني هو اف ديال هذا اي ها هو علاش كتبت شي اف وصافي لا تما اي خصك دير ماشي اف لا كتبت هذا لا خصك دير هنا دير اي واحد لو بوين فيه ابسيس اوردوني الا قال لكم مونطري كو سي اف اي كونكاف ولا كونفكس خصنا نحسبوا اف سكوند ونجي لها طابلو د سين فهمت لهنا بحال هكا دابا هاد اللي كونكاف هادي كونفكس هذا شي تسمى كونكاف ياك كاين شي سؤال اخر بحال هكا تيقول لك نير البلاصه اللي فيها كونكاف اي دابا لا كيسيون تيختلفوا دابا السؤال اللي جينيرال هو هذا صافي عافاكم شوف واش غادي تقادو غادي تمشيو تقادو لنا غادي تقادو ليكزارسيس ثلاثه ما يقادوش فيه لا كيسيون الاولى ولا كيسيون 2 صافي علاش